السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليلى عبد اللطيف تعود من جديد، عالمة الفلك اللبنانية، وتوقعات جديدة، حيث تصدرت خبيرة الفلك ليلى عبد اللطيف قوائم البحث على محرك جوجل بسبب قائمة الاغتيالات الأخيرة التي نفذتها إسرائيل. وذلك تداول العديد من رواد مواقع التواصل الاجتماعي بعض التوقعات لخبيرة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف، حيث قالت أثناء استضافتها في إحدى القنوات الفضائية أن الأنظار والإعلام يتجه إلى شخصية سياسية أو قيادية بارزة كان قد انتشر خبر اغتيالها ووفاتها حول العالم بالإعلام لفترة طويلة، ولكن سنرى هذه الشخصية ستظهر إلى العلن وإلى الإعلام. وقد توقعت خبيرة الفلك ليلى عبد اللطيف عودة شخصية قيادية مرة أخرى بعد أنباء اغتيالها، وتوقع البعض أنها تقصد بهذه الشخصية حسن نصر الله أمين حزب الله. وأكملت خلال لقائها أن هذا الأمر سيثير وبشكل كبير صدمة عارمة، وأرى أن هذه الشخصية القيادية ما زالت على قيد الحياة ومسؤولة عن كلامي، مما سيفضح الجهات التي قامت وتبنت عملية الاغتيال وسببت صدمة كبيرة لشعبها. وكانت ليلى عبد اللطيف قد تسببت في الفترة الأخيرة بإثارة الجدل بسبب توافق بعض توقعاتها مع الواقع، مثل توقعها بانسحاب الرئيس الأمريكي جو بايدن من سباق الانتخابات الرئاسية، وهو ما تحقق بالفعل، حيث انسحب بايدن وترشحت بدلا منه نائبته كامالا هاريس عن الحزب الديمقراطي. هذا ومن أبرز التوقعات التي توقعتها كانت بالفعل على أرض الواقع، ولكن هناك توقعات خاطئة تلازم ليلى عبد اللطيف. فقد أخذ علماء الأبراج خلال الفترة التي سبقت إعلان نتائج الانتخابات الأمريكية، حيث توقع علماء الأبراج فوز كامالا هاريس بالرئاسة، منهم عالمة الفلك ليلى عبد اللطيف التي قالت في أحد مقاطع الفيديو التي انتشرت في الساعات الأخيرة بعد نتيجة الانتخابات بأن أمريكا لن تشهد لقب السيدة الأولى مرة أخرى، لأن رئيس أمريكا سيكون سيدة وهي كامالا هاريس. وبعد إعلان الانتخابات الأمريكية وفوز دونالد ترامب وخسارة كامالا هاريس، نشر رواد مواقع التواصل الاجتماعي مقطع الفيديو تحت عنوان كذب المنجمون ولو صدفوا. ولم يكن توقع ليلى عبد اللطيف بفوز كمالا هاريس من التوقعات الخاطئة، حيث سبق وخابت توقعاتها قبل ذلك، مثل فوز الترجي على النادي الأهلي. وقد توقعت قبل المباراة نهاية سعيدة لجماهير فريق الترجي التونسي على الأهلي بمباراة في بطولة دوري أبطال أفريقيا أو في نهائي دوري أبطال أفريقيا، الأمر الذي لم يحدث، حيث فاز النادي الأهلي بهذه المباراة واقتنص بطولة دوري أبطال أفريقيا للمرة الثالثة عشر. وقد عادت ليلى عبد اللطيف مرة أخرى تتصدر ترندات جوجل، وذلك بعد تصريحاتها في أحد اللقاءات التلفزيونية، حيث كشفت عن توقعاتها بشأن عدم استمرار الحرب في قطاع غزة. وسبق وتوقعت ليلى عبد اللطيف أيضا فوز جان عبيد، ولكنه أصيب بفيروس كورونا وتوفي. وأيضا توقعت ليلى عبد اللطيف في عام 2016 فوز هيلاري كلينتون في انتخابات الرئاسة الأمريكية بينما فاز دونالد ترامب. إذا هناك بعض التوقعات الكثيرة التي أخطأت فيها ليلى عبد اللطيف في توقعاتها الكثيرة التي توقعتها خلال الفترة الأخيرة. هذا وفي الساعات القليلة الماضية أصبحت العرافة اللبنانية ليلى عبد اللطيف ترند السوشيال ميديا بعد فشلها الكبير في التنبؤ بنتيجة انتخابات الرئاسة الأمريكية، حيث كانت تنبأت بفوز كامالا هاريس برئاسة أكبر دولة مهيمنة على العالم، وقالت حينها أن ترشيح ترامب سيكون على المحك، وأن لقب السيدة الأولى في أمريكا قد لا يتواجد في الفترة المقبلة، لأن الذي سيتولى رئاسة أمريكا سيدة.
وسخر النشطاء من تنبؤها على موقع إكس تويتر سابقا، معلقين أن توقعات ليلى عبد اللطيف طلعت فنكوش. والحقيقة أنها ليست المرة الأولى التي تخفق توقعات ليلى عبد اللطيف، حيث رغم نجاحها في بعض التنبؤات التي أدلت بها على شاشة الفضائيات أو قناتها الخاصة على يوتيوب، إلا أنها فشلت في الكثير من التوقعات التي لم تتحقق. حيث قالت المطربة نجوى كرم عن توقعات ليلى عبد اللطيف إنها دائمة الإعلان عن توقعات لم تتحقق من صحتها، وهذا يضعها أمام علامات استفهام في واقعة التنبؤ الأولى بزواج الفنانة من فيليب زيادة رجل الأعمال اللبناني، وكذلك زواج الفنانة إليسا، وتساءلت عن مصداقية توقعات ليلى عبد اللطيف. خيبة أمل أخرى وقعت فيها ليلى عبد اللطيف حين تنبأت بإنجاز المنتخب المصري أمام نظيره الكونغو في كأس الأمم الأفريقية في يناير الماضي قبل الماضي، وقالت نصا: مصر دايما بتحقق إنجازات في كرة القدم، هنشوف الشعب المصري بيحتفل في الشوارع. لكن أخفقت في توقعاتها على غرار ذلك، تنبأت بفوز الترجي التونسي كما تحدثنا على النادي الأهلي في نهائي دوري أبطال أفريقيا. وفي عام 2015 كان لها تصريح بتنبؤ للوزير اللبناني الراحل جان عبيد برئاسة لبنان، لكنه توفي متأثرا بفيروس كورونا. أما توقعاتها بشأن السودان فقالت الأمان سيعود في السودان، والجيش السوداني سوف تكون له الكلمة الأخيرة على الأرض. وعن الحرب في غزة قالت ستنتهي الحرب. إذا هناك توقعات كثيرة فاشلة لليلى عبد اللطيف توقعتها كثيرا. وأيضا ليلى عبد اللطيف تتوقع لبعض الأبراج الفلكية حالة من الازدهار خلال عام 2025، حيث تصدرت مواقع البحث في الساعات القليلة الماضية بعد أن تحدثت عن توقعاتها لبعض الأبراج الفلكية التي ستتغير حياتها خلال هذا العام 2025، حيث قالت سوف تشهد فيه أن هناك انفراجات كبيرة في مواليد برج الجوزاء ومواليد برج العقرب ومواليد برج الجدية، حيث أن هناك يحصلون على فرص مالية كبيرة، كما توقعت لبرج الميزان أن يحصل على الكثير من فرص للنجاحات الجديدة من الناحية المادية، وينعمون أيضا بالمال الكثير. في النهاية أشكركم وتحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونتابع سويا كل توقعات عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف، فتابعونا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.